دخيلك، الحقوني. تحياتي. مثل ما قلنا سابقا، بالاجواء الحارة وفصل الصيف بدنا شيء يعدل الكيف، وما في اطيب من البوظه لتبيض فيها وجهك وقت يجيك ضيف. الفيديو اليوم بعنوان ترند خيرات حلب. جايب لكم طريقه بشيء محترف، ركزوا معي. بنجيب زبديه فاضية اول شيء يا حبايب، بنحط فيها رشه فستق حلبي، بعدين بنجيب غزل البنات بنحطها بهاي الطريقة، بنوسعها، بنضل عم نمدها عم نمدها هيك لحتى يصير عنا. رح ننزل عليها بطابة ايس كريم، انا اخترت نكهة الحليب يا حبايب. وبنرجع بنحط عليها طبقة تانية من غزل البنات يا حبايب بهاي الطريقة، وبنكبسها شوي مشان توصل لمرحلة التماسك. وهلا نجي لوضعية الشقلبة. بسم الله، بهاي الطريقة. أكيد ما رح ننسى نزينها كمان بالفستق الحلبي داير من دارة. بسم الله. تطلع معنا بهاي الطريقة يا غوالي. بنحط عليها رشة شوكولا. ايه شو هاد يا ربي دخيلك. مجمع الترندات كله بخيرات حلب. زورونا وكونوا كتار، تعالوا جربوها ومتأكد رح تحبوها، وارجعوا لي وللفيديو شيروا لي. سلامو.